حاجات جبتها لابني، هو بيبي دلوقتي، عجبتني قوي قوي وما كنتش جايباها لبنتي الكبيره علشان ما كنتش اعرفها، وفي منها حاجات رخيصه قوي قوي قوي، فقلت ليه ما اطلعش اشارك معاكم يعني الحاجات دي واقول لكم على الحاجات اللي عجبتني، يمكن حد تاني يقدر ان هو يستفيد منها. بس هم علشان حاجات كتير فممكن نقسم الحاجات دي على مجموعه فيديوهات، فنخلي الفيديو ده هو بارت 1 لحاجات جبتها للبيبي وعجبتني قوي. اول حاجه يا جماعه، لما انا كنت حامل انا ما كنتش متاكده اذا كنت هدي ابني ببرونه او لا، بس انا اللي كنت حاسه ان انا هعمله ان انا ممكن اديله ببرونه مثلا بالليل، تمام، وببرونه لو انا بره وما عرفتش مثلا ان انا ارضعه او كده، فممكن ايه ان انا استعين بببرونه. وده فعلا يا جماعه اللي انا عاملاه دلوقتي، ان انا بياخد ببرونه قبل النوم وببرونه لو انا بره او حاجه، واحيانا يعني لو انا تعبانه ومدياه لحد ف يعني بيستخدم الببرونه. فانا الببرونه دي بالنسبه لي بستخدمها ايه مثلا مرة في اليوم، مرتين بحد أقصى، يعني آخري 3 مرات. كل ما أسأل حد عن نوع ببرونة بصراحة بيقولوا لي أرقام غريبة جدا، أرقام عالية قوي وبراندات بقى وحاجات. وفي فترة الحمل يا جماعة بصراحة مش هضحك عليكم، أنا ما أقدرش إن أنا كنت أدفع فلوس في حاجة أنا مش متأكدة إن أنا هستخدمها أصلا، خصوصا لو كان مبلغ كبير، لأن أنا يعني كانت فترة حملي دي فلوس كانت رايحة في داهية بجد. عندي جلطة وباخد حقن كليكسان كل يوم وقصة كبيرة كده، ايه يعني خلونا نبقى نحكيها مع بعض بعدين. فكنت في يوم كده عند اخت جوزي، تمام، كانت برضو بتدي ابنها ببرونة بس مش كتير يعني، برضو ايه مرة مرتين كده. فسألتها عن نوع الببرونة اللي هي كانت بتستخدمها، كانت بتستخدم ببرونة بابلز، اوكي. دخلت عملت سيرش كده عليها، لقيت ان الببرونة دي سعرها حلو قوي، يعني سعرها رخيص جدا، كانت بحوالي 200 جنيه كده. فانا كنت حاسه ان هي ببرونه مش قد كده، يعني مش حلوه قوي، لان هي استحاله تتقارن بالببرونات اللي بالكام الف جنيه اللي احنا بنسمع عنهم دول. فاليوم ده احنا نزلنا، تمام، ويا روحي ابنها ربنا يحميه يا رب وقع الببرونه من الدور السابع. الببرونه ما شاء الله عليها، ما شاء الله، الببرونه كانت سليمه وما فيهاش اي حاجه وما حصلهاش اي حاجه ولا اتكسرت ولا اي حاجه خالص. فده اللي خلاني ان انا اقول ايه، طب ببرونه ب 200 جنيه وقعت من الدور السابع كده يعني، مش عارفه ممكن تبقى كويسه. انا قلت انا اجيبها وخلاص، عشان انا كنت عايزه اطمن ان في ببرونه محطوطه جوه شنطه الولاده علشان ما بقاش بس قلقانه. وقد كان، اشتريت الببرونه وانا ما اعرفش بصراحه خالص الببرونه هتبقى كويسه ولا لا، وجبتها وحطيتها في شنطه الولاده ورحت ولدت وما استخدمتهاش الحمد لله. وهي دي يا جماعه. بس بصراحه انا ابني تعبني جدا في النوم وقرفني ومازال يعني لحد دلوقتي، فانا قررت ان انا اديله ببرونه صناعي كده بالليل، يمكن ايه تلكمه كده وينام شويه. يعني استعملت بقى الببرونه، تمام. الببرونه طلعت حلوه جدا، يعني انا مش عارفه والله سعرها ده ازاي، بس هي عجبتني قوي. البلاستيك بتاعها كويس، بتقع مني 300 الف مره، استحاله الغطا بتاعها ده يتفتح، غطا محكم جدا يعني، انا لازم بصوا ادوس عليها جامد عشان تتفتح. بصوا انا بنتي الكبيره استخدمت معاها ببرونات كتير قوي، لان انا كنت بديها صناعي من وهي عندها شهر ونص، صناعي من غير اي رضاعه طبيعي خالص. ففي ببرونات كتير قوي كانت بتطلع عيني، في فتحاتها مثلا بتبقى كبيره قوي فبتبهدلها بقى وتنزل لبن كده من كل حته. كنت مثلا بغير النبلز بتاعتها دي كتير قوي، لان الخرم بتاعها ده كان بيوسع، فكنت متبهدله بصراحه بيوم. لا دي بصراحه كويسه، ما حصلتش معايا كل المشاكل دي، بقالي حوالي 5 شهور بستخدمها، ما فيش كل المشاكل اللي كنت بعانيها مع بنتي كنا كل شهر لازم اكون مجربه حاجه مختلفه. فحسيتها والله ان هي كويسه وب 200 جنيه وتقضي الغرض. بس خدوا بالكم انا يعني دي تجربة ان انا بستخدم الببرونة دي مرة في اليوم، مرتين بحد اقصى في اليوم، ممكن يوم كده مثلا في الاسبوع او كل اسبوعين ان انا استخدمها 3 مرات، مش زي ما كنت بعمل مع بنتي ان انا كنت بستخدم الببرونة دي على مدار اليوم. بس انا بصراحة بنتي عمري ما استخدمت لها بابلز دي خالص. ف دي تجربتي مع بابلز. لو انتوا زيي عايزين حاجة تقضي الغرض بس وخلاص، انا حاساها بصراحة ان هي كويسة جدا ولا يعني محترمة بصراحة. ولكن يا جماعة علشان ما تقولوش بس ان انا يعني بعمل اعلان او اي حاجة من الحاجات دي، انا كمان وقت ما انا جيت اشتري الببرونة بتاعت بابلز اشتريت اللي هي
ببرونة المية دي او كوباية المية برضو من عندهم، هي برضو كويسة وكل حاجة ومحكمة الغلق وبتقع كتير قوي. يعني يا جماعة بوقع الحاجة كتير، بوقع بصراحة، حتى الموبايل نفسه بوقعه كتير قوي، فبتقع مني. الغطا برضو بتاعها محكم قوي، ما بيتفتحش بسهولة، ما بتخرجش مية. كمان وانا بشرب بيها ابني ما بيبهدلش الدنيا بقى والمية تبدأ مغرقة الدنيا، لا بالعكس بيعرف يشرب بيها كويس. ولكن يا جماعة مش عارفه باين معاك ولا لا، بس البلاستيك نفسه ده من هنا، او يعني بصوا الجزء ده غير لون مع الاكل. لان انا بشربه ميه وقت الاكل وبيغير لونه، مع ان بعد كل وجبه بقوم واخداها غسلاها كويس جدا ومغيره الميه اللي فيها ومعقماها. مع كل وجبه اقوم واخداها غسلاها ومعقماها وكل حاجه. بس مش عارفه ليه غيرت لون واصفرت كده شويه، مش عارفه هي باينه ولا لا، بس هي اصفرت قوي. فانا حتى انا مش عارفه، حتى لو انا معقماها دي كده خطر عليه او في حاجه لو اللون بتاعها غير ولا لا، بس مش عارفه. بس انا زي ما بقول لكم هي حلوه في الميه وفي الشرب وكل حاجه، بس لونها اتغير. فلو حد يعرف هل دي خطر كده ولا لا يقول لي، يعني انا المفروض اغيرها خالص ولا عادي استخدمها واعقمها عادي؟ فعرفوني كده. ودي يعني والله في حاجات كتير قوي عايزه اكلمكم عنها، حتى دي كمان كانت رخيصه، مش فاكره والله كانت بكام، بس كانت تقريبا نفس سعر الببرونه او يمكن اقل، مش فاكره. عايزه لسه اكلمكم عن حاجات كتير قوي، بس خلونا بقى ايه نكمل في اجزاء تانية يعني.